أهلا وسهلا فيكم. اليوم حبيت أشارككم واحدة من أكلاتي الهندية المفضلة اسمها دال مكني، ورح أعمل معاها خبز بالثوم، وفي الهند بيقولوا له garlic naan. بتمنى إنه تجربوا تعملوا هاي الوصفة وتعجبكم، وممكن كمان تشاركوني بآرائكم في الكومنتس، ولو حابين تعملوا لايك وسبسكرايب للقناة. أول شي رح نبدأ بمقادير الدال مكني. كوب ونص عدس مغسول ومنقوع ساعتين أو مسلوق نص سلقة. بفضل إنه ينسلق عشان بيكون أسرع في التحضير. العدس المستخدم في هاي الوصفة هو العدس اللي بنستخدمه في بلداننا، لكن العدس في الهند بيكون المستخدم بهاي الوصفة هو عدس أغمق في اللون مائل للأسود، وبيكون أنشف في الطبخ، يعني بياخد وقت أكتر في الطبخ. 5 إلى 6 حبات طماطم أو بندورة مطحونين في البلندر. ملعقة كبيرة من زيت الطبخ، ممكن يكون زيت عباد الشمس أو زيت ذرة أو أي زيت تاني إحنا بنستخدمه. تقريبا 50 جرام زبدة بقطعها إلى مكعبات صغيرة عشان رح أستخدمها في الوصفة على مرحلتين. معلقة ونص كبيرة يعني معجون الطماطم أو البندورة، وهذا بستخدمه أكتر عشان يزيد من اللون تبع الوصفة. بصلة متوسطة الحجم مقطعة مفرومة أو ناعم. معجون الزنجبيل معلقة كبيرة، وممكن نجيب زنجبيل فريش ونبرشه في البيت. ملعقة كبيرة من معجون الثوم. 150 ل 200 ملي كريمة طبخ. البهارات ملعقة جرم مسالة، وهذا البهار هو بهار هندي، لكن لو مش متوفر عنا ممكن انه نعمل احنا خلطتنا الخاصة. والمقادير بتكون فلفل اسود، حب هال او هيل، كمون، قرفة، قرنفل، جوزة الطيب، ورق غار، ونجمة اليانسون. بعدين معلقة او حسب الرغبة، طبعا هذا الجرم مسالة حسب الرغبة. بنستعمل فلفل حار أحمر، أو بنستعمل حسب في بلدان تانية بيقولوا عنه شطة. ملح حسب الرغبة. طريقة التحضير: هنحط معلقة الزيت وشوي من كمية الزبدة. بنضيف البصل المفروم، بعد ما تدبل البصلة شوي هنضيف الزنجبيل المبروش أو معجون الزنجبيل. وبعد ما نحط معجون الزنجبيل بنحط المعلقة الكبيرة من الثوم أو معجون الثوم. بنقلب طبعا البصل والمعجون الزنجبيل ومعجون الثوم مع بعض لحد ما تحس انهم بدأوا يطلعوا ريحة فواحة، وفي نفس الوقت تحس انهم بدأوا يندمجوا مع بعض. بعدين بنضيف صلصة الطماطم أو معجون البندورة، رب البندورة. بنقلبهم مع بعض. بضيف العدس، بقلبه. بنقلبه شوي تقريبا يعني 40 ثانية لدقيقة. بعدين بضيف الطماطم المطحونة، وبتركها لحد ما يستوي العدس. طبعا ممكن لو حسيتها نشفت شوي ازيد عليها يعني مي بسيط، تكون مية سخنة. لو حسيت انها عم بتنشف مني او لسه العدس محتاج يستوي اكتر، راح اضيف البهارات. راح اضيف الشطة اللي انا جهزتها الاول. اضيف الجرم مسالة، والملح، واقلبهم مع بعض.
وراح بعدين أغطيها. طبعا ممكن نضيف شوية مي، هذا حسب قد ايه الطماطم لما طحناها نسبة المي اللي فيها. فإحنا لو حسينا إنها زي ما قلت بتنشف والعدس لسه ما استوى، ممكن نزيد لها مثلا نص كاسة مي أو كاسة مي حسب ما يصير معانا في الطبخ. طبعا رح أغطي طنجرة اللي عندي أو الحلة، رح أغطيها وأتركها تستوي على نار متوسطة. طبعا يفضل إنها تستوي بوقت أكتر، يعني تخلي النار خفيفة عليها، وكل ما كانت تغلي يعني تتسبك على النار مع بعض بيكون يعني أفضل. هيها زي ما شايفين رح أغطيها وأتركها على نار متوسطة. زي ما شايفين ميتها نشفت شوي والعدس استوى. طبعا خلال عملية الطبخ أنا كنت كل شوي أشيك عليها. تقريبا ضفت لها كاسة لكاسة ونص من المي الدافي، عشان كل ما ألاقيها نشفت كنت أضيف شوية مي عليها لحد ما العدس استوى. طبعا راح نزيد الزبدة عليها، وهي بتحتاج زبدة كتير، يعني احنا ممكن لو بنحبها دسمة اكتر ممكن نزود الزبدة اكتر من 50 جرام، بس احنا بنضل نضيف الزبدة شوي شوي وبنحركها لحد ما نحس انها صارت كريمية في الملمس تبعها، وبنحط باقي مقدار الزبدة. بنقلبها لحد ما نحس انه فعلا حصلنا على الملمس الناعم، وهيك بتحسيها يعني تقيلة شوي بسبب الزبدة. بعد ما ضفنا الزبدة بنوطي النار شوي وبنضيف عليها كريمة الطبخ. بنقلبها شوي وهي على نار متوسطة أو منخفضة لحد ما نحس إنها اتشربت كمان شوي، وهيك بتكون وصفتنا خلاص انتهت. راح أحضر معاكم النان. هنحضر طبعا الخبز أو العيش اللي بتقدم معاها، بيقولوا له في الهند جارليك نان أو نان بالزبدة، بتر نان. راح أفرجيكم طريقته لأنه هو بتقدم معاه وبتاكل بهذا الخبز. وهلأ لتحضير الجارليك نان راح نشوف مع بعض مكوناته. كوب و3/4 الكوب من الطحين أو الدقيق، أي ما يقارب 250 جرام. نص كوب زبادي. راح نحتاج كمان حليب أو ممكن نقول عنه لبن، اللي هو راح نستعمله بدل المي في تحضير العجينة، فطبعا راح نضيفه بشكل تدريجي فما راح أقدر أقول لكم مقدار. ملعقتين كبار من زيت الطبخ، نص ملعقة صغيرة من البيكنج صودا، ونص ملعقة صغيرة من الملح. لإضافة النكهة للنان راح نحتاج لثوم يعني مبروش وزبدة. أول إشي راح نضيف المكونات الجافة مع بعض. راح نضيف الكاسة و3/4 كوب من الدقيق أو الطحين. راح نضيف نص ملعقة صغيرة من البيكنج صودا، وراح نضيف نص ملعقة من الملح. بنحرك المكونات الجافة مع بعض. بعد ما حركنا المكونات الجافة راح نعمل زي حفرة صغيرة في النص، نضيف فيها المكونات السائلة اللي هي نص كوب من الزبادي أو اللبن، والمعلقتين كبار من الزيت. راح نقلب المكونات السائلة مع الطحين والمكونات الجافة، وبعدين بصير نزيد الحليب أو اللبن بشكل تدريجي لحد ما نحس إنها عملت أو تماسكت شكلها كعجينة.
طبعا بنعجن العجينة وبنضيف اللبن بشكل تدريجي. طبعا بنضل نعجنها وبنضيف الحليب او اللبن لحد ما تصير زي هيك، بتحسيها ناعمة وبتصير نقلبها بهاي الطريقة. راح نعملها بشكل دائري، نحطها في الصحن. راح نغطيها بالنايلون عشان ما تنشف، وراح نتركها ترتاح في مكان دافئ لمدة ساعة. بعد ما ريحنا العجينة تقريبا مدة ساعة، راح نعمل على تقسيم العجينة لقطع صغيرة. هيك حاولنا نقسمهم لقطع متساوية، طلع لنا 6 أرغفة. نرش شوية دقيق، بعدين بنجيب العجينة ونفردها. طبعا مش مشكلة الشكل العام للعجينة أو شكلها النهائي، لأنه هم عادة تتعمل بشكل طولي وزي المستطيل يعني. لو بدنا نعملها بالثوم، بطعم الثوم أو بنكهة الثوم، بنحط شوية من الثوم المبروش. طبعا بعد ما حطينا الثوم احنا المفروض نضغطه عليها. ممكن كمان نحط كزبرة خضراء لو عبدنا، او حبة البركة او الحبة السوداء. طبعا المرحلة اللي بعديها راح نقلبها بهذا الشكل ونبلها بشوية المي عشان تلزق في المقلاية اللي راح او الطاسة اللي راح نحمرها فيها. في مقلاية سخنة ودهنينها شوية زيت خفيف راح نحطها، لحد ما تبدأ تحسي انه سطحها بدأ ينشف ويعمل فقاعات. زي ما شايفين بدأت تعمل فقاعات خفيفة من أطراف العجينة. طبعا لما نحس إنها نشفت تماما من فوق، راح نشيل المقلاية ونحاول بالملقط ماسكينها ونقلبها فوق النار. زي ما شايفين الفقاعات بدأت تزيد تكبر. بنحاول انه نحركها فوق النار من كل الجهات. زي ما شايفين انها طبعا احنا بنتحكم في النار، بدنا اياها عالية واطية، المهم انها تتحمر وتعمل الفقاعات هاي اللي احنا شايفينها. بعد ما نطلعها من النار بنحط عليها قطعة زبدة عشان تضل طرية، ولو بدنا اياها من غير توم ممكن ما نحط توم وبس ندهن عليها الزبدة.
وهيك بتكون خلصت وصفتنا لليوم. جربوها وأكيد راح تعجبكم. ولمتابعة وصفات جديدة اعملوا سبسكرايب للقناة ولايك وشير للفيديو. صحة وهنا.